الو زعيم، اقول لك زعيم، هذا دزيته انت، الشيخ راح يلحقه ويندل مكانك. انت شو تسوي؟ اطلع وخلي واحد بدالك على مود لا يقتلك. يلا يلا ماشي ماشي. هاك شيخي، هذا السلاح، يلا امشي. يلا عافية. علي. وقف، ارفع ايدك. وين الزعيم؟ سلاحك. الزعيم تعال خوش. لك هاون يدي. ابن عمي هو ما بيك شيء. ابني مرتضى، شوفه وصل المطار ما وصل. الو هاون يدي، صليت بعدين. دير بالك على روحك، خاف واحد يتابعك خاف. يلا الله وياك. مساعدك مختار. انا الزعيم، بشر ناديتك علي؟ لا والله مختار، فشت الخطة وداهمونا الموقع. احكي شو في الخطة؟ والله مختار داهمونا واخذوه، حتى ابن الشيخ اخذوه. ما عنده خطه ثانية؟ عبالك يقولون للشيخ ايه العب بهم طوبة، والله العب بهم طوبة. من يوم لا حكوا. السلام عليكم شيخنا. عليكم السلام. بشر وصل مرتضى؟ لا غير خابر ثاني. اي يا الله وصل. هسه ذولا شلون بيهم؟ انا لهم مالك شغلته. يلا امشي الشيخ امشي. اي مختار، عندي خطه ثانية، نروح نشتري من عندهم القاع، واذا ما باع عنا اياها نروح نزورها وناخذها غصبا عليهم. اشدك على هالخطه، واحد واحد من الولاد يشوف. يلا هاي لعد مختار، في مال الله. الله يزعيم. قاسم قاسم. مختار جيت امرني. يلا قاسم روح للشيخ، قل المختار يقول بيع القاع تعطيك فليس. صار هسه. يلا روح. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام، تفضل. شيخ دزنا عليك المختار.